السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شيوات مختارة. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير في صحة جيدة. دائما وضمن وصفات الكيك اليومي غادي نحضر معكم كيك رائع كيجي لذيذ ويستحق تجربة. اقتصادي ببيضة وحدة بلا دقيق بيض وبلا سميد، كيجي خفيف ومعلك، ما تشبعوش منه. تبعوا معايا المقادير وطريقة التحضير، فرجة ممتعة. عندي هنا بيضة، كاس ديال السنيدة، واحد فاني، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب، واحد كاس أونص ديال الفينو كتشوفوا، جوج خمارات، واحد كاكاو. عندي هنا قبيصة ديال الملح، معلقة كبيرة ديال الخل، وواحد العلبة ديال دانيت. غناخد البيضة، غندير قبيصة ديال الملح، واحد فاني، غندير السنيدة، غنضرب هاد العناصر. غندير الزيت، غندير الحليب، العلبة ديال دانيت، نخلط مزيان هاد العناصر. ندير هاد الساشي ديال الكاكا، غنحاول نغربلو لان كيكون فيه واحد البيبات. غنحيد هاد الطراب الكهربائي وغنكمل غير بالفوي. غناخد الفينو،
عندي الخمارات ندير هاد المعلقه د الخل الخليط ديالنا هو هذا كيجي بهاد الشكل كتشوفوا كيجي شويه خفيف ماشي بحال الكيك نخلي على جنب غنمشي نحضر المول خديت هنا هاد المول ديال الدجاج ديال كيدخل الفران ديروا اي مول بغيتو دهنته بالزبده ورشيته بالفينو دابا غنفرغ فيه الخليط ديال الكيك ديالنا كيف كتشوفوا هو اختار واحد شويه زاد اختار على موجه المول زاد اختار غنحاول نقاد هاد الكيك في المول ركب شويه وندخلو الفران الكيكه ديالنا هي هادي خرجتها من الفران كتجي بهاد الشكل خفيفه وكتوجد دغيا نخليها تطفى واحد شويه نكملها تزين الكيكه عندي هي بردات غناخد هنا دانيت غنحاول نوسعو نزيد علبة أخرى هاد الكيكة كتجي لذيذة بهاد الشوكولا هاد الكيكه راه كتجي مشربه هاد الدانيت كيف شفتو انا كنديرو كتشربو درتو بهاد الشكل خديت هنا واحد هاد فيرميسيل شوكولا غنديرو فوق منو نتوما ديرو تزيين اللي بغيتو غير هكا كتجي زوينه
زينتها بهذا الشكل، غنخليها في الثلاجه حتى لوقت التقديم. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه اللي حضرت معكم اليوم، كنقدمها بالصحه والراحه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، لانها فعلا كتستحق. كيف شفتوا المكونات ديالها بسيطه واقتصاديه، والتحضير ديالها سهل. اما البنه ملي غادي تجربوها غادي تعرفوني علاش كنهضر. انا متاكده غادي تعجبكم وتعجب وليداتكم. الى اللقاء مع وصفه جديده ان شاء الله. كيف ديما سهله في التحضير بمكونات بسيطه موجوده في كل بيت. دمتم في رعايه الله وحفظه.